إلى أين تذهب يا خالد؟ أنا ذاهب إلى المدرسة. الوقت مبكر. الساعة الآن 6 صباحا. المدرسة بعيدة عن البيت. متى يبدأ اليوم الدراسي؟ يبدأ الساعة 7 صباحا. هل تذهب بالحافلة؟ لا، أذهب بالسيارة. متى ينتهي اليوم الدراسي؟ ينتهي الساعة 1 ظهرا. كم حصة تدرس في اليوم؟ أدرس 6 حصص في اليوم. ماذا تفعل في الاستراحة؟ أذهب إلى المكتبة أو إلى المختبر. مدرسة school. مدرسة. وقت time. وقت time. مبكر early. مبكر early. صباحا in the morning. صباحا. بعيد far. بعيد. يبدأ starts. يبدأ he starts. ينتهي he ends or he finishes. ينتهي. حافلة. حافلة bus. يذهب he goes. يذهب. يدرس he studies. يدرس. استراحة a break. استراحة a break. ظهرا noon time. ظهرا noon time. مكتبة library. مكتبة library. مختبر laboratory. مختبر. مختبر. إلى أين تذهب يا خالد؟ الوقت مبكر. الساعة الآن 6 صباحا. متى يبدأ اليوم الدراسي؟ هل تذهب بالحافلة؟ متى ينتهي اليوم الدراسي؟ كم حصة تدرس في اليوم؟ ماذا تفعل في الاستراحة؟ أنا ذاهب إلى المدرسة. المدرسة بعيدة عن البيت.
يبدأ الساعة 7 صباحا. لا أذهب بالسيارة. ينتهي الساعة 1 ظهرا. أدرس 6 حصص في اليوم. أذهب إلى المكتبة أو إلى المختبر.